السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن محامي الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة لبرنامج اليوم هو كحلقة أولى، وإن شاء الله الحلقة الثانية سوف نقوم بتنزيلها في مناسبة قادمة عما قريب لتوضيح النقاط المهمة التي لديكم فيها طرح للتساؤلات التي تخصكم فيما يتعلق بمحامي الهجرة بالولايات المتحدة. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف الإخوة والأخوات عن المحامي الذي يشتغل على تقديم المعاملة التي تتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هنا سوف نجيب بأن المحامي الذي هو يشتغل على إجراءات تقديم طلب الهجرة إلى الولايات المتحدة بالطبع هو موجود داخل أمريكا ليس خارج أمريكا، ونسميه بمحامي الهجرة. دراسته وتخصصه ينحصر في القانون المتعلق بشؤون الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وللتأكيد يسمى بمحامي الهجرة. وإذا أردنا أن نقوم بمقارنة ما بين المحامي المتخصص في القانون البعيد عن الهجرة إلى الولايات المتحدة سوف نجد الاختلاف موجود، ويجب أن تصححوا الفكرة والفهم الدقيق عن التخصص الذي هو منوط لمحامي الهجرة، عكس المحامي الآخر الذي لديه تخصص في مجال آخر، أي مجال قانوني في شكل بعيد كل البعد عن الاشتغال الذي يشتغل عليه من طرف محامي الهجرة والذي يتعلق بقانون الهجرة إلى أمريكا. لأن هناك إخوة وأخوات البعض منهم ليس لديهم فكرة عن الاختلاف الموجود بين محامي الهجرة والمحامي الآخر الذي يشتغل على قانون خارج إطار الهجرة الأمريكي. وننصح قبل التقديم على معاملة للهجرة إلى أمريكا يجب أن تعرفوا ما لكم وما عليكم فيما يتعلق بتكليف المحامي الكفء. ونؤكد على محامي الهجرة، ليس المحامي الذي هو لديه دراسة عن قانون خارج إطار الهجرة إلى أمريكا. هذا كتقديم لكي نفرق ما بين محامي الهجرة والمحامي الذي هو خارج إطار شؤون الهجرة، وبالطبع لديه دراسة في قوانين أخرى، وأنتم ممكن أنكم عرفتم هذه القوانين بدون أن نسردها عليكم. وللتأكيد هناك نقاط مهمة سوف أوضحها لكم. إذا أردتم أن تقدموا ملفاتكم داخل الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل لدى دوائر الهجرة عن طريق محامي، ففي حالة أنه لن تسألوا على محامي الهجرة بالتأكيد سوف تقعوا في خلط للأوراق. وممكن أنكم مثلا تجدوا محامي ليس لديه فكرة، ليس لديه دراسة عن قانون الهجرة الأمريكي، وليس لديه تخصص عن قانون الهجرة الأمريكي. وفي هذه الحالة ممكن أن يأخذ هذا المحامي منكم أموال ولن يفعل لكم شيء. بالطبع ممكن أنه سوف يكذب عليكم، لأن تخصصه ليس تخصص عن شؤون الهجرة إلى أمريكا، بل له تخصص بعيد كل البعد عن الهجرة إلى أمريكا، وهذا سوف يكلفكم خسارة لأموالكم بدون جدوى. لذا بالطبع لدى هذا المحامي ولن تصلوا إلى المبتغى والغاية التي تريدون. إذن في هذه الحالة وقبل الوقوع في المحظور نسأل على محامي هجرة كفء، وهم كثر بالولايات المتحدة الأمريكية على حسب الولاية التي تقيمون فيها.
وننصح باختيار المحامي المناسب، ونؤكد على محامي عربي من الأفضل ومن المستحسن، لكي تجدوا بأنه لديكم فهم مع هذا المحامي المتخصص بالهجرة العربي في كل ما هو مطلوب منكم. ونؤكد كذلك في حالة لم تجدوا محامي عربي في الولاية التي تقيمون فيها، ممكن تكليف محامي عربي خارج الولاية التي تقيمون فيها، أي في ولاية أخرى، ليس هناك من مشكل. وهذا عن بعد بالطبع، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، شرط أن نجد هذا المحامي اختصاصه هو قانون الهجرة إلى أمريكا. وحذاري من المحامي الذي ليس لديه دراية وتخصص في مجال الهجرة، وبالطبع سوف نجد ليس لديه صلة بقانون الهجرة، وهذا بالطبع سوف يتضح لكم عندما تسألون على تخصصه، وكذلك سوف تتضح لكم هذه الأشياء وهذه المعلومات التي تتعلق بهذا المحامي من اسمه، لأنه أغلبية محامي الهجرة لديهم أسماء معروفة في مواقع عبر الإنترنت في جميع الولايات ال50 بأمريكا، وهذا واضح. إذا أردتم البحث إن شاء الله سوف تجدون المحامي المناسب لكم، لأن هناك محامون سوف نجدهم بالطبع ليسوا بمحامين، لديهم اسم محامي، وبالطبع ممكن أنه يكذب على هذا المهاجر، هذا للنصب على أمواله. وحذاري، وللتأكيد حذاري أن تقعوا في المحظور. وبالطبع لازم أننا عندما نجد المحامي المناسب الكفء والذي لديه التجربة والتخصص والحنكة في الاشتغال على المعاملة المقدمة لكم بأمريكا لدى دوائر الهجرة، بالطبع هناك سوف تجد بأن هذا المحامي لديه عنوان، لديه اسم بالكامل، والولاية التي يقيم فيها، ورقم لهاتفه الخاص، والمكتب الذي يشتغل فيه المحامي بعين المكان، أي بالولاية باسمها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هذا كله لكي تتم إجراءاتكم بخير وسلام عند التقديم بدون خلط للأوراق وبدون عرقلة. وللتأكيد قبل التقديم عن طريق محامي الهجرة نسطر عليها هنا، لازم أن نعرف ما لنا وما علينا قبل التقديم لدى محامي الهجرة. في حالة مثلا ليست لديكم فكرة عن كيفية تقديم الملف أو المعاملة، أو أنكم ليس لديكم وقت لتقديم الملف أو متابعته، هنا في هذه الحالة ممكن أننا نقوم بتكليف المحامي، وسوف يقوم بالمطلوب لكم. ويجب قبل أن تقوموا بتكليف محامي الهجرة أن تعرفوا أتعابه بالطبع، لأن هناك واجب سوف يقوم المحامي بوضعه لكم كواجب عن الأتعاب، أي الاشتغال الذي سوف يشتغل عليه لتقديم ملفكم لدى دوائر الهجرة. وكذلك لازم أننا نعرف هذه الأتعاب هل هي مستحقات لجميع الإجراءات من بداية التقديم إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. هذه الأشياء لازم أننا نقوم بوضع نقاطها، أي نضع النقاط على الحروف من الأول مع المحامي. عندما سوف نقدم ملفنا لدى محامي الهجرة لأجل السهر على هذا الملف لدى دوائر الهجرة، لازم أن نعرف ما لنا وما علينا، المطلوب منا وكذلك المطلوب من المحامي، والواجب الذي سوف نقوم بأدائه كأتعاب له بالطبع، لكي لا نقع مثلا من بعد في مشاحنات معه في مسار تقديم ملفكم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذا سوف يسهل ويعرف لكم المطلوب منكم وكذلك المطلوب من المحامي لأجل الاشتغال على ملفكم، وإن شاء الله لن تجدوا مشكلا. نقطة كذلك مهمة سوف يطرح فيها التساؤل: هل ممكن
أننا نكلف يعني محامية، أي محامية للهجرة إلى الولايات المتحدة. هنا نعم ليس بالمشكل سواء المحامي ذكر أو أنثى، هذا لا يمنع. وبالطبع للتأكيد عمل محامي مثلا ذكر أو عمل محامية أنثى لا يفرق في العمل على تقديم معاملة هجرة بأمريكا، شرط أن نجد المحامي أو المحامية لديهم مكتب معروف مختص بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لديهم المؤهلات المهمة المطروحة في شؤون الهجرة. أي يجب أن يكون هذا المحامي لديه سابقة عمل احترافي لإنجاح ملفات الهجرة بكل أنواعها. ولا ننسى بأنه سوف تقوم بتكليف محامي الهجرة سوف يشتغل دائما عن قرب مع دوائر الهجرة، وسوف يسهل عليكم العديد من العثرات التي تبدأ من التقديم إلى غاية الوصول إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. وإن شاء الله هناك نقاط أخرى سوف نتطرق لها ونقوم بسردها عليكم في مناسبة قادمة كتكملة لهذه الحلقة الأولى عن محامي الهجرة ودوره في إنجاح ملف الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في جميع أنواع التأشيرات. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، لأن هذه الحلقة هي كحلقة الأولى، وإن شاء الله سوف أقوم بتنزيل حلقة ثانية للإجابة عن تساؤلات تتعلق بمحامي الهجرة، وهذا سوف نوضحه لكم إن شاء الله عما قريب. وكذلك ضعوا في الحسبان بأنني سوف أتابع معكم ملفاتكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، وهذه القناة هي ترحب بكم بدون استثناء. وأتمنى أن تكونوا من جديد في الموعد عما قريب لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم فيما يتعلق بتكليف محامي هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة عبر القناة، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.